think you should. عبيس، عبيس، شو البيت فارغ؟ موجود ولا وحيد؟ من نوم من دم هاتي الزبالة متروسة، ما حد ذابحي. طاح الظلم، كان اطلع برا اتمشى احسن لي. هذا منو يجيك؟ الو عبيس. ولك جاسم، حصروني بليلة عرسي، يريد يقتلوني، خاف اتزوج. ولك تعال يا معود. ولك عبيس، جاي جاي، بس اصبر شوية، بس لا تموت. ولكم حتى بزواجي ما تعوفوني. ولكم خلنا الحق عبيس، حرامات اليوم يريد يتزوج، شو لا مات عندما نرقص تصير الزفة فاتحة. خلنا نلحقه يا معودين، يلا خلنا نتوكل. عود هاي السيارة ردت ازف بها عبيس، بس ساعة وصارت فاتحة، خلنا نلحق له يا ابي، بلكت نطلع من هاي المصيبة. لازم الحق له بأقرب وقت. يلا بسرعة شغل هاي النارية، انطلقوا. شدنا ما يقول لك لاندايزر. ايه راح نوصل له. اخ خرب بيت، هسه وقتي ولك اطلع. لكم مخرو مخرو عن الطريق، اخوي يريد يتزوج. ولكم اليوم اخليكم ضرق بالشارع. ايه هذا اول واحد سويته ضرق، وانتم هم خلنا نسوي لكم ضروق. ايه عافية، تعال تلحق اخوتك. يا ابي وين هذا الاخير؟ هذا اللي بعد فوق الدرج. تعال ولك كيف ولك هاي السيارة ما زفة، لا تشخطها، لا تشخطها ابن الكلب معيدي. وين رايح هذا عبيس؟ عبيس اتصل علي. عبيس ولك جيب لنا سيارة قبل لا تجي العصابة. يا ابي والله مصايبك مصايب، بالعرس وتدور عركات. هسه شو عبالي اخلص منك ومن مصايبك؟ طب يا ثول. يلا بساعة شردينا ولك بساعة. صعدي صعدي صعدي. ولكم ذولا جونا، ولك اشرد ولك اشرد بساعة، خلنا نشرد. يا ابي هذول كله BMW، هاي سيارتنا طحين، هاي ما تشيل هواي نفرات، بساعة تتعب بس تشيل 4 نفرات. باوعوا خرب هبل بعد ما تمشي. ولك اضرب اضرب عبيس، الحق يا معود. كانت تريد تقتلني بليلة عرسي. ولك رحت تشتري هدوم للعروس، من هنا لهنا سويت لك عركة، وهسه تقول لي تريد تقتلني. ولك انت صدق ما تستاهل، بدال ما اجيك اخاطر بروحي. اسكت جاسم لا تدوخني، وراي ليلة مال عرس اكملها. يلا روحي حضري روحك يلا. تسلم جاسم، ابد ما راح انسى لك هالمعروف. ما تخلينا ابوع من زرف الباب. جواسيم شنو هالحكي، اريد ارتاح بليلة عرساني. روح روح تونس، بس انا عار، بس انا عار ضل وانت متزوج. او شو اقول لكم، عندي خطة، شو تقولون اروح اشوفهم من الشباك؟ ايه اروح اشوف الشباك بلكي فاتحينه. يا ابويا اشوف صاده يا لوتي محضر اموره كلهن، يعرفنا سوا هاي السوالف، بعد اخوي ويعرف سوالفي. يا لوتي بسيطة، خلنا نتزوج وشوف شو اسوي، انا ما احط البيت كله دريع. ايش ماله للضيم تجينا هالحجية تطق بيه، والحجية لا تطقين. حجية ايش ماله لين انا عار، علينا انا عار تطقين بيه حجية. اخ وليش مصاريني؟ مش حجية اخلاق ما تخليني اضربك، بس كافي ملكيني. تعاي تعاي يوم ولا فلش وجهك، مين يدري ما حد هنا. اخ ولك هالحجية ماتت وليت؟ ها ولك هاي شنو العتوي ما يموت. حجية كافي لا تطقين، رحمة لوالديك. مش شمال الضيم اخوي متزوج وانا ما متزوج، وجعل العار. هذا طن بنتك يا حجية، خليني اروح اشرد من هاي المصيبة. اي ولك هاي الشرطة يا معودين، تعال يسجنون وخلصوني. هذا شنو مخبل وخر؟ نزلوا نزلوا تعال يسجنون وخلصوني من هاي العجوز. ولك هاي السيارة مال الدولة يا خبل. خلصوني من هاي العجوز. وش لا تطقين بعد؟ شو تطقين بيه يا معودين؟ تعال يسجنوني. يا ولكم تعال. اليوم اللي الحقك بالسجن. رحمة على وجهي اللي يسجنني. ولك هم جتني. واخيرا طلعت من السجن، بس شنو خبرنا عبيس يقول لي تعال عند عركة. ولكم انا اول مرة اشوف بحياتي واحد متزوج ثاني يوم يسوي له عركة. ولك ادري انت من انت؟ والله مو زين الطاق مرة، خلنا نروح له. يابا ولك هذا وين لعبت؟ ذولا ورا الحيط، نروح اقمز لهم. ولك ايه. عبيس. عافية جاسم، واخيرا جيت. اسمعوا زين، اكو ناس جايين يزورون الموتى، نريد نحصرهم ونكتلهم، افتهمتوا؟ ليش يا نذل؟ ولك حتى الموتى ما فتت حالهم. ايش بيك مخبل انت يا عبيس؟ انت مو متزوج؟ جاسم ما عليك، انا اعرف احسن منك، انا اخوك الكبير. يلا شوف ذولا اجوا، تحضروا، يلا تحضروا، خلينا نقتلهم كلهم. شوف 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 هذول ايش بيهم ذولا؟ ولك ذولا عصاب شي؟ كما قلت لي ادري ذولا جايين ينبشون الميت. ولك عبيس صارت طق مطاقك وانا ما عندي سلاح. ولك هذا واحد اخبن، ولك هذا فطير. تعال تعال ولك انقدري، تعال فطير، تعال تعال ولك تعال. يوم مش خلصك. اي ولك تعال جيب سلاحك. ايه خلنا نروح نعلسهم. ولكم جايين تنبشون الموتى، دفوتوهم بحالهم، عوفوهم نايمين خطية، حتى الموتى ما شردوا منكم قواويد. بشكو هذا تعال ولك تشبيك صافن. قاعد اتذكر امه تي موتى خبن. يلا خل نروح. انتظرونا. تعالوا. انتظرونا. ولكم اهل الجرب بساع بساع، لا تجينا الشرطة راح اعرفكم وش اللي داخل بيكم. طلعت طلقة ما ضربتوا. ولك جاسم وقفنا. اصعدوا لكم الشرطة جت. وقفوا. شب غبران بكم حط على ورانا. ولك شنو قمز قدامي؟